قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم مرة تانية. كلامنا برضو مش لأي حد، كلامنا للقلوب الصافية لأحباب سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، اللي قلوبها مليانة بحب المصطفى صلى الله عليه وسلم. النهاردة هنعيش مع اسم جديد من أسماء سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو اسم ربنا نادى به سيدنا المصطفى صلى الله عليه وسلم في القرآن الكريم، فنادى عليه وقال له: بسم الله الرحمن الرحيم: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا. ربنا سبحانه وتعالى نادى على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بهذا الاسم ليوجه إليه توجيها معينا. احنا عاوزين نعرف يعني ايه المزمل، يعني ايه ربنا بيقول له يا أيها المزمل، ليه ما قالوش يا محمد؟ الاسم ده اتحط لسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم لأن النبي صلى الله عليه وسلم لما تزمل، يعني ايه تزمل؟ يعني شد ثيابه عليه، يعني شد الثياب جامد كده وخايف. النبي صلى الله عليه وسلم ملفوف بالثوب بتاعه جامد جدا وخايف، فربنا ايه ناداله وقال له يا ايها المزمل. فالمزمل هو اللي جمع الثياب عليه وشدها جامد، فده يسموه مزمل. ليه النبي عمل كده؟ الروايات اللي بتتكلم النبي صلى الله عليه وسلم ليه عمل كده بتقول انه النبي صلى الله عليه وسلم لما كان في الغار وجاءه سيدنا جبريل عليه السلام بالوحي في اول مرة، النبي صلى الله عليه وسلم خاف جدا انه يكون جبريل، النبي اول مرة يشوف ملك، فخاف انه يكون جني، فحصل له مس من الجن. فنزل النبي صلى الله عليه وسلم الى السيدة خديجة وهو خائف ويقول لهم زملوني زملوني. وهو بيشد الثياب عليه صلى الله عليه وسلم جاءه سيدنا جبريل مرة أخرى وقال له يا أيها المزمل، يعني يا محمد، يا أيها الرجل الذي شد الثياب عليه، يا محمد، يا مزمل، يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا، اللي هو القرآن الكريم. رواية تانية بتقول حاجة تانية، بتقول ان النبي صلى الله عليه وسلم كان لافف عليه ثوب من قطيفة، شادد على نفسه في الشتاء في البرد الجامد، زي ما كلنا بنبقى متغطيين بالبطانية كده ونايمين الليل كله سايبين الدنيا كده. النبي صلى الله عليه وسلم كان شادد عليه ثياب من قطيفة عشان البرد ونايم. فجاءه سيدنا جبريل ينادي عليه يا أيها المزمل، يعني اللي ملفوف بالقطيفة دي، اللي ملفوف بالبطانية دي، قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا إن سنلقي عليك قولا ثقيلا. فالنبي صلى الله عليه وسلم لما نودي بهذا الاسم وفرض عليه هذا الفرض كان لا ينام من الليل صلى الله عليه وسلم إلا قليلا وربما لا ينام. السيدة عائشة في الحديث بتقول إيه؟ كنت أفرش لرسول الله صلى الله عليه وسلم حصيرا. حصير ده عشان ما ينامش، حصير ده عشان ما بيخليش الجسم يرتاح ويروح في النوم. كانت تفرش لرسول الله صلى الله عليه وسلم حصيرا وكان يقوم عليه من الليل فتسامع به أصحابه. الصحابة سمعوا الكلام ده وعرفوا ان النبي مش بينام على سرير ولا بينام على قطيفة ولا واخد راحته، وإنما الليل ده كله شغل، لكن شغل في حتة تانية، شغل في منطقة مع مين؟ شغل في منطقة مع ربنا سبحانه وتعالى، اللي بينزل لك في الليل ويقول لك عبدي أقبل إلي إني مقبل عليك، عبدي هل من تائب فأتوب عليه، هل من سائل فأعطيه، هل من كذا هل من كذا، إلى أن يطلع الفجر. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقوم الليل كله
والصحابة لا يعلمون ذلك، فلما عرفوا أن النبي صلى الله عليه وسلم يقوم الليل كله أخذوا يفعلون كما كان يفعل النبي صلى الله عليه وسلم، حبوا يعملوا زيه. فالصحابة عملوا إيه؟ بقوا يقيموا الليل كله، لكن هم مش في نفس قوة سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا النبي له قوة ليست كقوة البشر. الصحابة كان النبي يقول لهم لست كهيئتكم، أنا مش زيكم، أنا شكلكم بس، لكن أنا مش زيكم. إنما أبيت يطعمني ربي ويسقين، ربنا بيأكلني وبيشربني بالليل، أنتوا مش زيي. فالصحابة عملوا زي النبي صلى الله عليه وسلم، لكن هم عيني ضعاف مش زيه. فبقى الراجل من دول كل يوم يقيم الليل من الصحابة، فحتى الصحابي يربط نفسه بحبل علشان ما ينامش من الليل. المدة دي 10 شهور، وفي رواية 10 سنين، لحد ما ربنا أسقط عنهم قيام الليل وأصبح فرضا في حق النبي صلى الله عليه وسلم. فاحنا ليلنا فين يا جماعة؟ ليلنا اللي هو فرح المؤمن بيفرح بيه بالفرح الليلي مع الله عز وجل. انت بتبقى مع أغلى حبيب في الليل مع ربنا سبحانه وتعالى. يقول لك عبدي الليل لي، فخلي ليلك لربنا بس، ليلك ما يروحش لأي حد تاني. ما تضيعوش على النت، ما تضيعوش على الفيسبوك، ما تضيعوش في أي حتة تانية. خلي ليلك مع ربنا، لأن الليل قيام الليل هو شرف المؤمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قمرون قمرون قمر سيدنا النبي، قمرون وجميل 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 سيدنا النبي وجميل.